بان ليا صراحة اليوم الجو زوين، فنتمنى يبقى بحال هكا. هذه احسن لوحة عندي. واخيرا انا قدام اللوحة جيت على قبلها باش نشوفها. السلام ومرحبا بكم معايا في النهار الثاني ديالي في مدينة امستردام وال vlog الثاني ديالي. تنتمنى ال vlog الاول تكونوا استمتعتوا معايا جميع، خصوصا بالزيارة ديال المتحف والبيت ديال ان فرانك. واليوم كذلك غادي نمشيو نكتشفوا واحد الشخصية هولندية اخرى اللي معروفة هنايا في هولندا وفي العالم ككل، وتنظن بانكم عرفتوها غير من pochette ديال التليفون ومن هذا الشال هذا. فان شاء الله اليوم غادي نمشيو نكتشفوا المتحف والاعمال ديال الفنان الهولندي فان كوخ. فكيف ما تشوفوا انا حاطه ال ticket ديال ال musée هنايا، مازال ليا تقريبا واحد ساعة ونص باش انني نمشي لل musée. فتنتمنى في هذا ال vlog تستمتعوا معايا في هذه الجولة في هذا ال musée، ومن بعد ان شاء الله نشوفوا الانشطة اللي نقدروا نديروا، شنو الحوايج اللي نقدروا نشوفوا في هذه المدينة كذلك. وتنتمنى انكم تشوفوا ال vlog حتى الاخر وتستمتعوا به. بالنسبة لل outfit ديالي فدرت غير هاد la robe noire simple، زدت معاه هاد الشال هذا صراحة جبتو معايا من المغرب حيت tellement عجبني فان كوغ، دايرها في des tableaux في الدار، عندي الشال وعندي حتى ال sac هو نيت اللي جبتو معايا صافي. وحيت كاين البرد غادي نزيد ال manteau ديالي من الفوق. بان ليا صراحة اليوم الجو زوين، فنتمنى يبقى بحال هكا. المهم الشميشه خارجه اليوم. لقيتوني غادا دابا لل musée ديال فان كوغ. صراحة الجو غزال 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 بزاف والشميشه خارجه. البارح عرفتي كان الجو مغيم، واخا دايرين بان اليوم في العشية غادي تصب الشتا، ماشي مشكل. المهم استمتعوا هاد الصباح. غادي نحاول نصور لكم الاجواء في الصباح هنايا في امستردام كيف تتكون. اخيرا وصلت لل musée ديال فان كوغ. دابا مازال ليا تقريبا واحد 15 دقيقة عاد نقدر ندخل لل musée ديال فان كوغ اللي هو هذا. فغادي ندخل لهاد البلاصة هنا، الا بغى اي واحد يشري des souvenirs، des sacs، اي حاجة كاينه هنايا. فيلا نكتشفوا مع بعضنا شنو كاين. terug. واليوم ما شاء الله غادي يتحقق هذا الحلم وغادي ندخل ال musée باش نكتشف الاعمال ديال فان كوك في الواقع كيف دايرين. فيلا معايا نكتشفوا جميع فان كوك. دخلت ال musée ديال فان كوك. هنا غادي نمشي ناخذ واحد des appareils فيهم باش انك تصنت الشرح ديال كل حاجة من بعد. انا قدام اللوحة اللي جيت على قبلها باش نشوفها. الزيارة ديالي للمتحف ديال فان كوك غادي تسالي هنايا، فنتمنى تكونوا استمتعتوا بها على هذا المنظر هذا. فين ما تنجي لشي مدينة تنحاول انني ندخل شي سوق مكتشفو. هاد المرة في امستردام لقيت سوق واحد اللي قدامي وهو marché النوار ولا سوق ديال الورد، فغادي ندخلو كاملين نكتشفوه. كيسالي هنايا، فشكرا الا وصلتوا حتى لهنا. صراحة كنت نتمنى انني في الليل ندير des activités، mais فاش رجعت l'hôtel في العشية بغيت نخرج نشوف شنو نقدر ندير، ما لقيتش صراحة بزاف، ما قدرتش ندير شي حاجة. في الشرجم ديال قبيلة اللي صورته لكم والشميشه طالعه، اجيو تشوفوا دابا كيف ولا.